السلام عليكم، كل سنة وأنتم طيبين، إن شاء الله النهارده هنعمل مع بعض البيتي فور بطريقة سهلة وبسيطة جدًا، هنعمله النهارده مع بعض بماكينة البيتي فور، وهاقول لِك إزاي تستخدميها صح وتطلّعي منها أحلى الأشكال، وهيطلع معاكِ بيتي فور ناعم وبيدوب دوبان. حطّي لايك للفيديو وما تنسوش تصلّوا على النبي صلى الله عليه وسلم، ويالّا بينا نسمي الله ونبدأ على طول. أول حاجة معايا 750 جرام زبدة طرية، زبدة بدرجة حرارة المطبخ زي ما أنتم شايفين معايا كده، ما بتكونش سايلة لأ، هي بدرجة حرارة المطبخ بما إننا في الشتا، بتكون متماسكة وفي نفس الوقت طرية. قطّعتها لقطع علشان أعرف أقدر أضربها بسهولة بالمضرب، وزي ما أنتم شايفين كده في الأول بابدأ أضربها بالمضرب الكهربائي لحد ما تتحول معايا لقوام كريمي، وبما إنها طرية هتتضرب معاكِ بكل سهولة زي ما أنتم شايفين معايا كده، بعد ما ضربتها بالمضرب الكهربائي واتحولت معايا لقوام كريمي، أبدأ أضيف عليه 200 جرام من السكر البودر، لازم سكر بودر ما ينفعش سكر حبيبات. سواء كنتم طحنينه في البيت أو شاريينه، يُفضّل كمان إنِّك تنخلوه مرّة قبل ما تضيفوه على الزبدة علشان خاطر تتخلّصي من أي حبيبات موجودة فيه أو أي تكتُّلات تكون موجودة فيه. بعد كده بتبدئي تضربيه زي ما أنتِ شايفة معايا كده بالمضرب الكهربائي، ولازم إن السكر مع الزبدة يتحوّلوا لقوام كريمي ويكون لونهم أفتح درجة. الخطوة دي أهم خطوة في تحضير البيتيفور، عشان تطلّعي بيتيفور هش وخفيف لازم تضربي السكر مع الزبدة كويس جدًا، ويكون قوام خفيف وهش خالص، ويكون اللون فاتح، وزي ما أنتم شايفين كده كل شوية بابدأ بالمعلقة السيليكون أقلّب الجوانب وأتأكد إن ما فيش أي سكر لا في الجوانب ولا في الطبق من تحت، وأبدأ أضرب تاني. لحد ما أوصل للقوام الكريمي الفاتح زي ما أنتم شايفين معايا كده، قوام كريمي وهش خالص بعد ما ضربت السكر والزبدة كويس جدًا، بيكون قوامهم بالطريقة دي والشكل ده، زي ما أنتم شايفين لازم توصلوا للقوام ده، وزي ما اتفقنا إن دي أهم خطوة في تحضير البيتيفور. بعد كده بقى هنبدأ نضيف البيض بالتدريج زي ما أنتم شايفين، أنا هنا معايا 3 بيضات بدرجة حرارة المطبخ، لازم يا جماعة البيض يكون بدرجة حرارة المطبخ عشان الزبدة ما تخرّصش منكم وتعمل تكتلات كده، فلازم تكون بدرجة حرارة المطبخ ما ينفعش من التلاجة خالص. بنضيف ال3 بيضات بالتدريج، بنضيف بيضة، بيضة، أول ما تختفي البيضة الأولى وتكون اتضربت كويس مع الخليط، بنبدأ نضيف البيضة اللي بعدها وهكذا لحد ما نخلّص ال3 بيضات معانا. وأنا هنا مستخدمة ال3 بيضات كاملين، ما فصلتش الصفار عن البياض، باحس إن استخدام البيضة كاملة بيطلّع البيتي فور مضبوط بالضبط، ما بيكونش ناعم بزيادة عن اللزوم ولا في نفس الوقت طبعًا خشن، بيكون قوامه مضبوط. طبعًا ما ننساش الفانيليا، وزي ما قُلت لكم أنا باحب أستخدم النوعين الفانيليا. زي ما عملت معاكم في البسكوت استخدمت كيسين فانيليا باودر معاهم معلقة صغيرة من الفانيليا السايلة. لمّا باستخدم النوعين مع بعض باحسّهم بيقضوا على زفارة البيض نهائي، ما بيكونش في أي زفارة، وطبعًا بقى هنا بعد ما خلّصت ضرب البيض وخلاص أنا هنا وصلت للقوام المضبوط للبيتي فور زي ما أنتم شايفين كده، واتضرب كويس جدًا، بعد كده بقى هابدأ أنزل عليه بالدقيق، والدقيق مش عليه أي إضافات، هو بس عليه رشة ملح بسيطة. يا جماعة إحنا مش بنحط في البيتي فور أي بيكنج باودر ولا نشا ولا أي حاجة، هو بس بنضيف الدقيق زي ما أنتم شايفين كده عليه رشة ملح. بعد كده بابدأ أضيف مثلًا نُص الكمية بتاعة الدقيق وأقلِّب بالمعلقة، وبعد كده هابدأ أضيف بقية كمية الدقيق وأبدأ أقلِّب بإيدي لحد ما أوصل للقوام المضبوط. وإحنا في البيديفور مش بنعجن، يا دوبك بس بنقلّب المواد الجافة مع الخليط الكريمي اللي إحنا عملناه، أول ما يختفي معاكِ الدقيق بتوقّفي خلاص تقليب، لإن إحنا مش عاوزين نعمل عرق للبيديفور، فبالتالي مش بنعجنه بس بنقلّبه لحد ما توصلي لقوام ما بيكونش فيه تلزيق، يعني أنا باحط إيدي زي ما أنتم شايفين كده ما يكونش فيه تلزيق، هو ده القوام المضبوط، ولو في تلزيقة بسيطة برضه ما تزوّديش دقيق، سيبوها بس ترتاح حوالي من 10 دقايق لربع ساعة، ما تتسرعوش وتضيفوا الدقيق على طول. لأ، بس بتسيبوها ترتاح وهي هتشد معاكم ومش هتحتاجوا إنكم تضيفوا دقيق. بعد كده بقى هنبدأ نركّب المكنة، تعالي أقول لِك إزاي تستخدمي المكنة صح. أنا معايا المكنة زي ما أنتم شايفين الجزء المشرشر ده هو اللي بيتحكم في كل حاجة، يعني لمّا يكون في ضهر المكنة باعرف أشد بكل سهولة زي ما أنتم شايفين كده، ويكون هنا موجود المكنة فاضية، يعني تشدي المكبس لفوق عن طريق إن يكون الجزء المشرشر ده في ضهر المكنة زي ما أنتم شايفين كده مش ناحية الإيد. هيتشد معاكِ بكل سهولة، وتبدئي تحطّي قطعة العجين بتاعتِك، طبعًا باخد قطعة عجين وابدأ أدمجها في إيدي كده، عشان بس ما يكونش فيها أي فراغات من الهوا، وابدأ أضيفها على طول في المكنة بتاعة البيتي فور، وابدأ أشتغل بيها، طبعًا بعد كده هيكون مرحلة تركيب الشكل اللي أنتِ عاوزاه، زي ما أنتم شايفين كده في أشكال كتير بتيجي مع المكنة، طبعًا اختاري الشكل اللي أنتِ عاوزاه، أنا مثلًا هاحط الشكل باجيب الغطا اللي هاقفل بيه، وبعد كده باحط الشكل بالمنظر ده اللي أنتم زي ما أنتم شايفين معايا كده. تركّب معاكِ بكل سهولة، وطبعًا زي ما قُلنا بتختاري الشكل اللي أنتِ عاوزاه، وبعد كده باربط الماكنة زي ما أنتم شايفين معايا كده،
بكل سهولة، الموضوع ما بياخدش أي وقت منِّك. يبقى هنا الجزء المشرشر عشان نشغّل المكنة، بعد ما كان الجزء المشرشر في ضهر المكنة. طبعًا أنا باقول جزء مشرشر بس يعني عشان مش عارفة أقول عليه إيه، بس يعني الجزء اللي هو المشرشر ده بعد ما كان في ضهر المكنة، هابدأ بقى أخلّيه الجزء ناحية إيد المكنة فهمتوني؟ يعني يا جماعة الجزء خلاص نقلته ناحية إيد المكنة. بتلفّيه ناحية إيد المكنة، وبعد كده بتبدئي بقى تكبسي، هتنزل معاكِ البيدوفور بكل سهولة. وزي ما أنتم شايفين كده ما بياخدش أي مجهود منّي. هي بس طبعًا بتفرق معاكِ بس في التَّكّة، يعني بتضغطي تَكّتين توصلي لحجم معيّن، تضغطي لتَّكّة واحدة على حسب طبعًا الشكل اللي معاكِ. لو في أي حاجة ما عجبتكيش بتبدئي تشيليها وترجعي تعمليها تاني عادي بكل سهولة، ما فيش أي مشكلة. وطبعًا الصاج أو الصينية مش مدهونين أي مادة دهنية. زي ما أنتم شايفين معايا ما بياخدش أي وقت ولا مجهود. وكمان أنا هنا في الصينية دي غيّرت الشكل، يعني عملت الشكل بتاع عنقود العنب كده. طبعًا إحنا قُلنا بتختاري الشكل اللي يعجبِك وزي ما أنتِ عاوزة، زي ما أنتِ شايفة كده بكل سهولة بيعمل معايا بالمكنة. طالما أنتِ عملتِ الخطوات اللي أنا قُلت لِك عليها، خلاص كل حاجة هتمشي معاكِ مضبوطة. ولو حابة تعملي جزء من العجينة كاكاو، هتبدئي تاخدي جزء من العجينة وتضيفي عليه مثلًا معلقة صغيرة من الكاكاو على حسب طبعًا حجم الجزء اللي أنتِ واخداه. بعد كده بتضيفي قصادها معلقة صغيرة برضه من الزبدة عشان تعادل المواد الجافة اللي أنتِ ضفتيها، ما يطلعش معاكِ في الآخر مكتوم. الصاج أو الصينية اللي بتخلّصيها بتبدئي تدخّليها على طول في الفرن. بتدخل الفرن على درجة حرارة 180 في الرف الأوسط لفرن البوتاجاز. بتولّعي من تحت بس مش بتولّعي الشواية خالص. أول ما تاخد لون من تحت خلاص بتكون استوت. بعد كده بتبدئي تطلّعيها وبتسيبيها لحد ما تبرد خالص، ما تحرّكيهاش طول ما هي سخنة عشان ما تتكسّرش منِّك. وطبعًا وأنتِ بتضيفي صينية الكاكاو في الفرن، ضيفي معاها واحدة من الفانيليا أو حتى قطعة من العجينة الفانيليا عشان تعرفي إمتى الكاكاو استوى. وكمان تقدري تعملي بيتي فور ميكس ما بين الشوكولاتة والفانيليا زي كده، بتحطي قطعة عجين من الفانيليا والشوكولاتة وتبدئي تعمليها في المكبس عادي جدًا. وهيطلع معاكِ بيتي هش وخفيف وناعم جدًا وطعمه روعة. بجد أحلى بمحلات مليون مرة، وطريقته سهلة وبسيطة جدًا مش هتاخد منِّك وقت ولا مجهود. طبعًا بتسيبيه لحد ما يبرد خالص، ما تحركوش وهو سخن عشان ما يتكسرش منِّك. بعد ما يبرد بتبدئي تحفظيه بالطريقة اللي أنتِ حاباها. لازم طبعًا تحطيه مثلًا في علبة بلاستيك، ولازم تقفليه عليه كويس جدًا عشان ما يطراش زيه زي البسكوت بالضبط. زي ما أنتم شايفين كده واخد لون جميل ونقشته ثابتة. ما راحتش في الفرن ولا فرش. وكمان بيدوب دوبان. بمجرد بس ما بتتّكي عليه كده بيدوب خالص. طبعًا اختاري الأشكال اللي تحبيها، في أشكال على هيئة قلوب، أشكال على هيئة ورد. اختاري الشكل اللي أنتِ تحبيه. أنا عاملة أساسًا كذا شكل بس يعني ما صورتهمش كلّهم. طبعًا تقدري تزينيه بالشكل اللي أنتِ حاباه، سواء كنتِ هتعمليه بشوكولاتة بيضا أو شوكولاتة بني. اختاري زي ما أنتِ عاوزة. سواء كنتِ هتعمليه أشكال بسيطة أو هتغلفيه كلّه بالشوكولاتة. أنا هنا بس زينته حاجات بسيطة جدًا.